هي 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 هي، مالك مقلقة عاوتاني؟ كنت عاود ليا زمان كاع ما نجي معاك لهاد الخارج. هاد الخارج؟ ياك لاباس، شنو دار لك هاد الخارج عاوتاني؟ الثلج والبرد اللي داز في الشتاء، وقلنا دابا يجي الصيف، الغربة الوحدانية والعائله، قلنا دابا نتلاقاوهم، واللغة اللي جاتني صعيبة هيدا كنت علمتها، لكن هاد المصيبة ما لقيتلهاش الحل. الله يحفظ، شنو المصيبة عاوتاني هادي؟ ملي نتشاهاو كسكسو ما نلقاوش كي نديروه، هادي ماشي مصيبه. ما تلقايش كيف ديريه، كاين المقالي كاين الكاسرونه، تجبدي داك الشيء وطيبيه. الكسكسو المغربي الحر خاصو يتفور، وما عندنا حنا لا برمه لا كسكاس. لا برمه لا كسكاس، واش غنديرو حنايا هاد البرمة والكسكاس؟ منين غنجيبهم لك عاوتاني؟ وانت تعرف، انت خاصك تجيبهم لي، انا ماشي شغلي. وغي طيبيه بشي طريقه واحدة اخرى، قليه ولا سلقيه ولا ديري شي حاجة اخرى. الكسكسو المغربي ما كيتقلى ما كيتشوى، خاصو يتبخر باش يجي زوين بسبع خضاري اولا دير معاه تفايه، كيجي غزال كيما موالفين حنا كنا المغاربة كناكلوه. ايوا دابا عرفتي شنو غيجيك مليح، ما بغيتيش ديريه بطريقة اخرى ياك؟ لا. ياك من شوف والله هاد البسله ديالك والله حتى نقول لماماك. اش جاب ماما الهضرة عاوتاني؟ ايوا ماما كانت تقدر تجيب لنا الكسكاس من المغرب. سبحان الله، اول مرة كنشوف العجوزة والعروسه كيتحاماو في الولد. ايوا حوف فيك.